عميدة كلية الآداب والعلوم الإنسانية بالمسيك الدار البيضاء. سعداء بلقائكم اليوم لتقديم الدورة 37 لمهرجان المهرجان الدولي للمسرح الجامعي الذي اختار كعنوان المسرح والفن في ودورهما في الدبلوماسية الموازية. موضوع طبعا مهم جدا داخل وفي إطار الدينامية الجديدة التي تعرفها الجامعة المغربية في إطار انفتاح الجامعة على محيطها المباشر والغير مباشر لطبعا تنشيط أحياء هذه المدينة وهذه الجهة على المستوى الثقافي باختيار موضوع له راهنيته في إطار الدينامية أيضا الدينامية التي تعرفها الدبلوماسية المغربية. فالمسرح كما تعلمون لن أضيف شيئا في هذا الموضوع، فالمسرح هو نافذة لطبعا تقريب المواطن من مجالات ربما يجهلها، وتقريب أيضا الثقافة بكونها رافعة من أجل طبعا تقريبها أيضا كما قلت من المواطن، ولكن أيضا لجعل الثقافة المغربية كأداة ووسيلة للتواصل بين الشعوب. وهذا طبعا يدخل في إطار انفتاح المغرب على محيطه الجهوي ومحيطه الدولي. ومسألة أخرى مهمة جدا هو أن هذا المسرح هو تقليد ولكن تقليد بناء ومتحول أيضا، لأن هناك الجديد، لأن كل سنة طبعا يتم اختيار مواضيع جديدة، طبعا مواضيع تنصت لما يقع في المغرب والعالم. وهذا هو الهدف من اختيار هذا الموضوع ديال المسرح والثقافة كرافعة للدبلوماسية الموازية المغربية، خاصة وأن المغرب طبعا يعيش مؤخرا واحد دينامية أقول لا مثيل لها على جميع المستويات. ولكن أيضا ما يهمنا هو اختيار هذه الثقافة والمسرح لإيصال صوت الشباب المغربي، لأن الأمر طبعا يتعلق بشبابنا طبعا طلبتنا، لأن الأمر يتعلق بالمسرح الجامعي. وكما تعلمون هذا المسرح اللي تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة نصره الله هو من أقدم المهرجانات للمسرح الجامعي في العالم، إذا لم يكن أقدمهم على الإطلاق. ومسألة أخرى ربما، لأن بما أن الأمر يتعلق بالذكرى بالدورة 37، فنحن طبعا نحاول أن نشتغل أيضا على وضع استراتيجية ليصل أكثر إلى المواطن من خلال طبعا حضور أو جعل الثقافة تكون حاضرة في جميع المحيطات، في جميع الأحياء، في جميع الفضاءات الثقافية بمدينة الدار البيضاء، بما فيها طبعا حي مولاي رشيد بالمسيك، ولكن أيضا بمدينة الدار البيضاء بكل مركباتها الثقافية ومسارحها، ليتقاسم المغاربة هذا الفن الجميل والقديم مع طلبة الجامعة المغربية دائما في لقاء وارتباط بالجامعات الأجنبية. هناك طبعا فرق أتتنا من أوروبا وأخرى من آسيا وأخرى من إفريقيا ومن المغارب لا ننسى ذلك. وهذا طبعا الهدف منه هو إيصال صوت الثقافة للمغاربة دائما بشكل مختلف ومتجدد. شكرا. دكتور هشام زين العابدين، المدير الفني للمهرجان الدولي للمسرح الجامعي بالدار البيضاء. في الدورة 37 إن شاء الله كالمعتاد هناك عروض بمعايير دولية جاتنا من عدة بلدان أوروبية آسيوية. هناك محترفات عدة جاتنا من أستراليا، من أمريكا، من الصين، وأيضا من إنجلترا. هذه العروض كتمثل أولا بكون تيمات جديدة أو مجددة لبعض عناصر المسرح القديم. فيما يخص التمثيلية المغربية عندنا 6 ديال العروض من 4 جامعات اللي هي جامعة القاضي عياض مراكش،
لو ان سي جي بطنجة، عندنا كلية الأدب والعلوم الإنسانية عين الشوق الدار البيضاء، كلية العلوم بالمسيك الدار البيضاء، وعندنا كلية الآداب والفنون ديال السطات. عروضها كتبقى متميزة، وكنظن بأن هذه السنة تكون عندنا حتى مفاجأة فيما يخص عرض من العروض المغربية اللي يقدر ينافس تاع الجائزة الكبرى للمهرجان. شكرا. أغلي محمد، مدير المهرجان الدولي للمسرح الجامعي. أعتقد بأن هذه الدورة 37 للمهرجان الدولي للمسرح الجامعي للدار البيضاء هي دورة دبلوماسية بامتياز، لأن العنوان المختار لهذه هو الدبلوماسية، المسرح والدبلوماسية الفنية والثقافية. نستقبل هذه السنة على الأقل 12 فرقة من مختلف القارات الخمس. لدينا من ألمانيا، إيطاليا، ومن أرمينيا، تونس، وأيضا من المغرب تقريبا 6 جامعات على الصعيد الوطني. بالنسبة للدورة 37 شنو هو الجديد اللي كاين في الدورة؟ الجديد هو أن أولا الموضوع لأننا نعتبر المسرح بأنه هو فضاء للدبلوماسية الموازية، وهو إشعاع لصورة المغرب في بقاع العالم. ثاني الجديد هو أن هناك رئيسة المهرجان هي السيدة العميدة، وهي أول عميدة تترأس المهرجان في دورته 37. أحمد طنيس، المسؤول الإعلامي للمهرجان الدولي للمسرح الجامعي الدورة 37. هو هذا المهرجان دائما يسائل ذاته مع الإعلام قبل أن ينطلق، فحينما خططنا لهذه الدورة 37 كان يحضرنا هذا البعد المعتاد لهذا المهرجان، هذا البعد المعتاد وهو أنه يتواصل مع ذاته مع المبدعين عبر العالم عبر شعار أول مؤسس هو تلاقح الثقافات وحوار شبيبة العالم عبر الخلق والإبداع. فيأتي شعار هذه السنة للمسرح والدبلوماسية الثقافية والفنية ليؤكد الشعار الأول، وكأن المهرجان يعلن ميلاده من خلال ذاته ويعلن انفتاحه على هذا الآتي. شكرا. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا جيم.